السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أعزائي المشاهدين والمشاهدات في موضوع جديد وحلقة جديدة من برنامجنا من هنا نبدأ. الحياة فيها متطلبات كثيرة، وسبحان الله نحن كعادتنا دائما قبل ما أبدأ أي حلقة وأسجل دائما أحاول أناقش مع الإخوة والأخوات، يعني لأنه مواضيعنا تكون من واقع الحياة، من واقع ما نعيشه نحن، حتى تكون متطابقة، يعني ما يكون موضوع خيالي أو موضوع مجرد يعني كلام نظري. فنناقش موضوع متطلبات الحياة، وفي جلسة نناقش فيها كان لقاء في محاضرة، فكان النقاش سبحان الله يعني فيه كثير من الأشياء اللي ملهمة بالنسبة لي أنا، وحقيقة تلامس واقعنا. ناقشنا ما هي متطلبات الحياة، فكانت الإجابات مختلفة متنوعة. مطالب الحياة فيها المطالب الدراسية، فيها المطالب الاجتماعية، فيها المطالب الأسرية، فيها المطالب الحياة العمل، مطالب إن أنا أحقق مكانة اجتماعية، أحقق مكانة في عمل، ارتقي في عمل وغير ذلك، والكثير في هذا الأمر يعني. فكيف نحن نوافق في هذه، كيف نتوفق في هذه المطالب، كيف يعني نستطيع أن نلبي هذه المطالب الحياتية في حياتنا. نأخذ مثال على ذلك، يعني من ضمن مطالب الحياة اللي هي أنا انتقلت لحياة أسرة وكونت أسرة ولي زوج ولي أبناء أنا مسؤولة عنهم، هذه لها متطلبات. طيب كيف أنا يعني أستطيع أن ألبي هذه المتطلبات بالنسبة لحياتي؟ هذه واحدة من الأشياء اللي نحن اليوم إن شاء الله نناقش فيها بعد الخطوات، تقريبا يعني مهارات تفيدنا أن نواجه هذه متطلبات الحياة. شيء آخر، وأنا طالبة مثلا الآن طالبة أدرس، إذا كنت أنا طالبة في مرحلة البكالوريا أو مرحلة الماجستير والدكتوراه وغيرها، هذه الحياة الدراسية، الحياة الدراسة تحتاج مني أن أستطيع أن ألبي كل هذه المتطلبات بالنسبة للحياة. طيب كيف نواجه متطلبات الحياة وكيف نتعامل معها؟ هذا الموضوع اللي نناقشه اليوم، وحاخذ نقاط أو خطوات لكل واحد مننا يستطيع أن يطبقها ويستفيد منها. أولاً، وهي حجر زي ما يقولوا الأساس والانطلاقة الرئيسية لحياتنا، اللي هي أولاً في كل شيء أنا في حياتي الاستعانة بالله سبحانه وتعالى، ومن يتق الله يجعل له مخرجا، والكثير من الآيات في هذا الأمر. أولاً كل حياتي أبدأها إنه كل ما يواجهني من متطلبات، من استيعاب، من غيره لابد أن يكون عندي المعنى الأساسي والمبدأ الأساسي إنه أنا أستعين بالله في كل شيء، أستعين بالله في دراستي، أستعين بالله في تربية أبنائي، أستعين بالله في تكوين هذه الأسرة، أستعين بالله في عملي، أبدأ عملي إن أنا متوكلة على الله سبحانه وتعالى، من يتوكل على الله فهو حسبه. هذا هو المبدأ الأساسي، هذه هي القاعدة الأساسية واللي نحن من خلالها ننطلق. نقطة ثانية اللي هي من ضمن كيف يعني نلبي متطلبات الحياة أو مطالب الحياة، كيف نواجه حل المشكلات بصورة أكثر فاعلية، وتكون عندي أدوات. يعني كثير من الناس للأسف لما تواجههم مشكلة أي كانت هذه المشكلة دائما ما يعني تجد أنه ما يكون واقع في حل هذه المشكلة، وإما أن يكون يعني شخص دائما يلوم الآخرين، أو يعني إخفاقاته يعني تكون كلها راجعة، يعني ما يعترف بهذا الخطأ أو ما يتحمل مسؤولية، أو كذلك تكون عنده قلة المهارات والتي ناقشناها في حلقات سابقة. نقطة أخرى اللي هي التغلب على المشكلات وتحمل الصدمات. من مننا ما يمر بالصعوب، بمصاعب، بضغوط ومصاعب هذه الحياة؟ من مننا ما مر بالصدمات أي كانت نوع هذه الصدمات؟ صدمات إذا كانت صغيرة أو كبيرة، كل أنواع الصدمات. فإذا كانت الحياة لا تخلو الإنسان، يعني الله سبحانه وتعالى وخلقناكم، يقول في الآية وخلقناكم أطوار، إنه الحياة تتغير، ليس هنالك فرح دائم ولا هنالك حزن دائم.
فبما أنه طبيعة الحياة أن ربنا خلقنا، يعني خلق الإنسان في كبد، فلا بد أن نكون أنا عندي هذه المهارات، هذه الإمكانيات، حتى أعيش في هذه المتطلبات برضا وسعادة وأمان. لابد تكون عندي هذه المهارة اللي هي كيف أتحمل، كيف أواجه مصاعب الحياة، وكيف أتعامل مع الصدمات التي تواجهني. نقطة ثالثة اللي هي التوافق، واللي هو بمعنى الرضا، والتوافق هو أساس الصحة النفسية. نحن في مجالنا في الصحة النفسية، أساس الصحة النفسية وأساس الحياة الإنسان يعيش في حالة من الأمن والاستقرار، أنه يكون إنسان له توافق ويرضى، يعني وهذا ما يدخل فيه مبدأ الرضا. يعني كيف الإنسان يكون يرضى بما كتب الله له، وهذه هي أعلى درجات الإيمان، اللي هو الرضا يكون بالشكر، وإنه أنا أرضى وإن شكرت، الله سبحانه وتعالى يقول وإن شكرت لأزيدنكم. النقطة آخرة اللي هي التوافق في الحياة. فأنا استحضرني قصة إحدى الأخوات في نقاشنا في هذا الموضوع، أن هي تزوجت وسبحان الله وهي بمحض إرادتها، وكانت هي موافقة وراضية أن تعيش واختارت هذا الزوج. بعد الزواج بدأت تقارن نفسها بحياة الآخرين، ترى أختها أو أقاربها أو حتى صديقاتها، يعني بدأت تقارن حياتها الأسرية بحياة الآخرين. فبدأت هذه الأخت عايشة في حالة عدم استقرار، في حالة من الصراع، في غضب. يعني أنا يعني ألاحظ حتى تعاملها مع أبنائها، يعني فيها القسوة، فيها العنف، وتتعامل مع طفل لا يعني لم يبلغ من العمر 4 سنوات. هذا نتيجة انعكس على سلوك هذا الأخت. لماذا؟ لأنه هي ما كان عندها هذا الرضا وهذه القناعة أن تواجه هذه متطلبات الحياة. الحياة ما معنى أن تزوجت لابد أن أتحمل كل تبعات هذه الحياة الجديدة، وأن أتوافق معه هو أساس. فبالتالي إنه طالما أنا رضيت وبدأت هذه الحياة لابد أن أتقبلها وأعيشها وأنا راضية. سبحان الله، هذا الرضا الذي ينعكس في الجو العام للأسرة، وليس فقط الأسرة الصغيرة، حتى في خارج تعاملها مع الآخرين، تعاملها مع الأصدقاء، علاقاتها الاجتماعية، ينعكس في حتى في الحياة العملية. إذا كنت أنا غير راضية، غير متوافقة، غير متقبلة حياتي، ينعكس هذا الجو، هذا الحالة النفسية تنعكس في أدائي في العمل، وبالتالي يؤثر في الإنجازات، يؤثر حتى في كل شيء، وينتج عنه كذلك كثير من الأمراض. الآن القولون العصبي، أمراض الجهاز الهضمي، ويعني أمراض الصداع النصفي وغيرها في هذا المجال. هذه الأشياء اللي تجعل نحن لم نتمكن أن نوافق أو نتعامل ونواجه متطلبات الحياة. فبالتالي هذه واحدة من الأشياء التي نستطيع من خلالها أن نتوافق، نتعايش، نتقبل، نتعلم، وهذا المجال فيه كثير من الأشياء يعني. نقطة ثالثة اللي هي دائما أدع خط، يكون عنده خطة واضحة، لأنه الحياة أنا لا أستمر في نفس العمر ولا في نفس المرحلة. بالتالي ما هي خطتي؟ ما هي أهدافي؟ بما أنه متطلبات الحياة فيها الارتقاء في العمل، ارتقاء في الوظيفة، ارتقاء في السلم التعليمي، الارتقاء من حيث المكان الاجتماعي وغيرها. طيب ما هي خطتي؟ هل أنا عندي خطة واضحة أستطيع أن أواجه هذه الأشياء، وكيف أنا أتحملها، وكيف أسعى لتحقيقها؟ الخطة لوحدها لا تكفي، لكن تحتاج مننا إرادة وعزيمة، وتحتاج مننا في المقام الأول المسؤولية. وهذه المسؤولية التي نناقشها دائما في كثير من حلقاتنا. الحياة مبنية أساسها كلها المسؤولية. فبما أنه هي المسؤولية والتي الله سبحانه وتعالى حملنا هذه المسؤولية وهذه الأمانة بما فيها كل هذه النقاط اللي ذكرناها، فبالتالي يكون عندي الشجاعة، تكون عندي الإرادة، تكون عندي العزيمة، إنه يعني استطيع أن أواجه كل هذه المتطلبات. وفي الختام تكون النتيجة، تكون الإنسان يحقق السعادة بهذا الرضا وبهذه اللي هي التعايش مع متطلبات الحياة. نسأل الله ربي أن يعيننا ويعينكم في كل ما يواجهنا من متطلبات. ووصلنا لختام حلقتنا في موضوع مواجهة متطلبات الحياة. نلقاكم في موضوع آخر وحلقة أخرى. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.